السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. حبايب قلبي، اتمنى منكم تحطون لايك ومتابعة وحركه اكسبلور، تشتركون بقناتي مالت اليوتيوب. طبعا هواي ناس تقول انتم ما عندكم انجازات بالبوبجي موبايل وانتم ناس بوتات ومناوب. اي، احنا بوتات ومناوب، ولكن انتم تتذكرون من كنا ننزل بالحاويات؟ كنت الحاويات احطها هنا، احطها بظهره واطلع بيها. انا كنت 90 kill، 80 kill. هسه انت جايني راسك مربع وتقول لي ايش عندك من انجازات؟ انا انجازاتي بقد عمرك، ولك الباندجات اللافه انا بقد عمرك. صدق انت تسولف؟ ولك انا افتح بث اجيب لي 100 kill. صدق انت تسولف؟ انا انزل ارنجل كلها تشرد من عندي، يعني ما يقدر الاسطورة بوبجي موبايل. انا البارحة شو اسمه، شركة بوبجي موبايل ودت لي درع، اي درع، قالت لي انت بطل شو اسمه مال بوبجي موبايل. اي، انا من كنت تنزل بالحاويات غير كذا تشرد من عندي. اقول لهم تعالوا بوشنجي، القاهم خاتلين بالتقييم. يعني شو اسوي لهم؟ ناس مكمبره، ماكو واحد يواجهني. ويجيني واحد يقول لك تلعب room وتلعب room، هاي بس للجهال الرومات. حبيبي، احنا ناس كبار، ختمنا البوبجي وانتهينا. مستوانا بال 95، هسه انا مستواي KD تقريبا 70 وفوق. اي، ايش عبالك حجي؟ انا بس افتح scope مالتي احسك ترمي من وراي. انت صدق السوالف؟ اي، وتحياتي لكم وتحياتي. صار لك ساعة تدور.